البيك، نازل بخريطة برمودا وتحديدا بالبيك، ضرب علي واحد ورفيقه راكد مثل الديك، جبتهم اثنين بواحد كابتشينو ورفيقه على هالضربة الله يعينه. ومن بعدها اجاني باقي squad و، هجم علي الاول قلت له شو في عندك هاتو، عطيته headshot ونوكته واجالي اثنين من فزعته. قام نوك رفيقي الغالي قلت له تعال يا هم ملالي، شغلت له اوريون وبربرته وحزوروا مين كان فزعته. فتلت يا شباب يمين لقيت مين الصاحب الفزيع اللي الله لا يحرمنا من هيك فزعة. بربرته شوي ومن بعدها شربته كاسة مي وبعدين فنشته هو و squad ه وقلت لهم لا تختبروا الشامي وحركاته. وانا عم فنشة يا اخواتي ضرب علي واحد من بعيد وكان عم ينادي، طلعت له البارفال وعطيته headshot على الهادي. وهون هجمت على ال squad الثاني، سمعت وحده وفي صوت اغاني، عطيته headshot ين وسكتها ورحت لكمل عليها وعلى فزعتها. وانا وبدي فنشها يا شباب اجت رفيقتها وسكرت عليها بالثلجات، شغلت لها اوريون لحاول نزلها ورفيقتها كسرنا لها الثلجات وبدي بربرها. طبعا اخواتي هي البنت ما بعرف كيف هربت، صراحة محظوظة. قمت من العصبية طعميت رفيقها بوظة. طبعا حاولت الحقها بس كان كامشني العنكبوت والتقينا بنفس ال squad وقلت له اليوم بدك تموت. شلفت له طنبوره على السريع وقلت له علو بيا كبير، وبشيت على ال squad وبربرته. صراحة ما كنت عم بلعب headshot بس كان همي انه انتقم من ال squad. واخر واحد من squad ها قلت له علو بيا دادا. ولهون بنكون وصلنا لنهاية المقطع، لا تقصروا معي بال like وال follow، بشوفكم في فيديو جديد. طبعا اخر واحد قتلته ما راح خليكم يا حرقة بقلبكم. سلام.